دونك سي لاسوسياسيون تاع دوك اللي نيت عيسى الدوسان نريد 120 اثرسن يسنمد الخلاط ماذا يزن ما تخشوشين ما دراش يسد انظر le village, la propreté du village. En même temps, on va rendre hommage à un militant de la démocratie, Mtmazir, ignorant l'université. Donc, ignore le droit en général démocratique. Et en 1982, rentrent les islamistes de la cité universitaire de Ben Akenoun. Il allait afficher pour créer un comité autonome des étudiants. Et là-bas, ils ont profité pour le tuer. Et les tueurs, on ne sait pas jusqu'à aujourd'hui, est-ce qu'ils étaient punis ou non. Donc, قبل نخدم quelques poèmes sur Mourad Wahid Abdelrahman. عن تهدر l'architecte il est là du village de Fadoud عن تسفهم encore كان تلوفة par rapport لكمال رمزان. مرحبا يوسف. نسمعك دونك نخدم مع مانيون كاين قريه محمد وعمر سعد علي ذاك دولايتي فردود ذاك غير البريمير الكوليج الليسي دي ميشلان خدام كون قرب الميشلان اخرى 2 كيلومتر خدمه تسداوي تنتيزي وزورك سداس 82 من 87 بعد الدبلوم دارشتيك خدمه ثورا خدمه 4 سنين الدوله ثورا خدمه ريمانويل بي 25 ans غينيا كمال امزل غورنا نقرس مجيد وعمر فامي سنه وعمر الكرده كانوا ني دو لا ميم جينيراسيون غير في يسوس كان ديال العمر نسيلو le 13 octobre 62 le janvier 64 donc à peu près 14 mois كان قرينا دونك نغرا على ميم ايبوك اذا مداكل ماشي مداكل كان شغل خاطر زيك ماشي مدوكل كان شغل بغيت مثلا تاع شي زيك فوالا نشارك لي خامن نشارك الفروح نشارك مطاون البعيد نشارك كلشي كنجمع نروحوا ليكول باسكو زيك ولاش ترونسبور كل شابي دونك نروحوا كاينين ندوكول بون سي زواري يسوس كواس ديال القرايه سي اكزاكتومون الا في لي طالبيلانغ ديال لي طالبيلانغ ديال الليسي هنا بن بولايد جي في ماتيماتيك اللي وقتني جاي يسوس كواس ما كاينين ندوكول كاينين نلعب الفوت كاينين نروحوا للخلاوي كوم لي جون كل وقتني باسكو كاينوش واش لا دي اس ال ولاش لا تلفزيون بار ساتيليت دونك ديال لا ناتوري نتاع شي كان هكا مي الا الفرح خاصك انت لا الميزيريان الا ثوار الدنيا في الوقت واش نسوي لا بصح نزهه هكا كينا دونك سيتي كالكان بلان دينيرجي يحمل هذه قلبه ديال السين يحمل هذه السين العباد يحمل هذه السين الحوايج يحمل هذه السين لا سيونس سيتي كالكان دو تري كوريو بلان دينيرجي دونك تروح الفوتبول في الدين تروح مثلا لا مانيفيستاسيون تاع شفيغ لو 6 افريل 80 من خم لا بروميير مانيفيستاسيون دي ميشلان Je fais un parmi les premiers رزهني je fais on avait arraché des وقتنا باش نكسبر فين شي طوح aussi défouler sur le système الوقتنا نبدا الدائره نكسز لا بلاكينيز je fais مازال فكا لا بلاكيني الدائره تاعي الحمام نسيت ديك je fais مساكي donc c'était quelqu'un très volontaire très engagé يحمل لها لي كونسيسيون يحمل لها باغ اكزومبل سي نهضر في حاجه سي معليش كايني نو علاش معليش il va jusqu'au bout de ses idées سميت نغان le 2 novembre 82 il venait d'avoir 20 ans là يخدم لا بروميير اني اسبانيول دي سداويت نتيزي وزو سميك بدا لا دوزيام اني دونك لا دوزيام اني دونك ديجا انا غنشطح روم زروج غادي نشطح مسبب لي كونديسيون جينيرال ما بوليتيك ما سوسيال اللي بين مثلا المثلث ديجا لي فرا ميزولمون بارتي دو 81 ديجا سفان بدنا كوماسين دي وغين بريون دي لا سيتي دي لي سيتي يونيفرسيتير d'Alger. D'ailleurs, il y a eu des incidents le 19 mai 81, la fête de l'étudiant 81. Et nous avons des Sidaouit, je fais un Kenyan, c'est un homme de clé, qui m'a échappé de Tarou de Rounoum qui est en Digimerne. Donc en 82, le comité de cité de la cité universitaire, les frères musulmans, ils voulaient imposer la force.
Wagui faisait partie des gens qui contestaient ça. Non, nous كنا نخدم سيزيكس لا ديمقراطيه نتي ديكر داكيه موج القبالينهم بلي الغاشيون سقرديش نك جماعه تمثل الانسان تمشاورن ويقبلان الشغل قاعد يروح يوني سامبوز واحد في كوميتي دو سيتي اون بليس دو فير il y a 2 ans après 80 donc mais il y a l'esprit de 80 يقول لا غير مره دوك تيقبل على الشغل كاع دوك كازكاني بون هضر ندي من دوكا الانسان ديك هذاك كاع دونك لو 1er نوفمبر الناس كاع نخدم دي زافيش باش نورغانيزي اون اسامبلي جينيرال بور الير ديموكراتيكمون ان كوميتي سي دوك قيم ندير الفوايي ذي الوقت اللي نتسايد مدينه في شي روحات يكوليز يعني هنا كديني لاني سون بريباري الخساره البعيد دونك سي لا كي لون بونياردي دار يصادر نروح على لوبيتال يموت فوالا دونك هذه تدارت هي لا سكواس كاكيا نخدم ان اوماج دوبي براتيكمون 35 سنه en 88 نخدم une association mais كانت بدات لي associations parce que la première loi autorisant la création d'associations خدمت شد لي بن جديد الوقتانيه elle date de juillet 87 donc pratiquement une année après كان خدمت نبغى ناميليوري لي كونديسيون كي نتا شي دارت عندنا واش طوح سارتين ديناميك سو بلان كولتوريل سبورتيف سوسيال نبغى ناميليوري كاع تمثل داخل الدرت مو ميم طون تقول لا نقول اون فولي يا قادير كيلك شوز كي بورت سو نو يا الحاجه يا بين اسمها كاين امزال كمال سيف كاين ديمونسيون الحمد لله دونك 30 ans après effectivement l'association a après دي نزيد هاكا الغاشيه دان بو بارتو سيف كان امكان لي ومنو غاكي كنور سيف كان ان سونس الموت غاكي كموت بلي موت راه كان كاع في الحوايج اوردينير ماشي توك هذيك روح يدير هذا منو غير يموت بور دي زيدي دونك يبغى هاتي لا ديموكراسي يموت هكا دونك il est reconnu comme étant l'une des premières sinon la première victime de l'islamisme intégriste يعطيكم الصحه من حالات même il y a d'autres associations qui portent ce nom parce que c'est un symbole possible de lutte les gens ils se reconnaissent les gens qui itinérants le terrain ils se reconnaissent dans son combat. Exactement يعطيك الصحة. وش فيها اللي avec أنا كنت عايشين السنة كاع بس كنقدر نكون قبل البروميي بري لازم نزود مزيز تاقيل تخدم لا بيو تيزي وزو داروا على لوكازيون جو روماج ربح حيسات بارس président d'APW assassiné en 2006 نتي خدمن سي لينيسياتور دو كونكور كي نتي خدمن تكمل الحاجه العاجيه كي زندنا ما يظل مدرب ولا جربت في الار داكي غاس انا كنخدم كثوره داني السلام نتسا ديجا ديال الوقت تري جون ديجي يسا كي دارتي ساعات مش القبائل تقول لي سي قال كي قنبدل يقن قادما قنخدم تساوي ندقر لي جن غندا زهون ندا لا خدم السبور سيتا دونك en quelque sorte on lui rend hommage parce que l'hommage ماشي les paroles كان au fin de les actes اخر voilà donc c'est pour ça qu'il reste que ça vraiment on est très très fier on partage la fierté bien sûr بس اللي فيها ولا الرحمن يا مراد